حاب نهدي هذه المانسيه لخاوتي اللي ماتوا، زكريا وخالد ويوسف الساسي الله يرحمه. بغيت نقول كلمة قالها لنا الشيخ عجبتني. هاد المانسيه تاعنا اليوم c'est l'équivalent تاع ال titre اللي تاع لابسيه، parce que شفنا cette saison très exceptionnelle، شفنا فيها كل شيء، كل شيء شفنا فيها. مشاو لنا ناس سراريس، مشاو لنا وكملنا وجبنا ال maintien بالعرق. شنبخ تريكو.